بلشت حياتي بالحلم مثل كل حدا. حلمت، واللي بيحلم وحده بيصنع مستقبله. صدقت حلمي ومشيت وراه. سنة 94 حلمت إني طايرة بالفضاء بين نجوم، لابسة فستان أزرق مرصع كله بنجوم، وعم برقص وبتراقص وبتمايل بين نجمة ونجمة. وبلشت معركة النجاح. نفذت الفستان فعلاً بتفاصيله، لبسته وغنيت فيه على أهم المسارح، وكانت حفلة من العمر. صارت علاقتي أقوى مع النجوم، ودور حوار بليالي الصيف بيني وبين نجمة كنت شوفها بتبرق وبتشع وبتوهج أكتر من غيرها. صرت أقول شو هالعلاقة، أو لكن أنا عم شوفها هيك عم تبرق غير غيرها، أقوى من غيرها، لمعانا واضح لي أكتر. أكيد في شي، لازم يكون في شي بيني وبينها. ليش؟ لأنه كنت أسمع كتار جدودي وجداتي كانوا يقولوا نجمه خفيف، نجمه لامع، نجمه تقيل، نجمه محبوب. فعرفت إنه في علاقة بيننا وبين النجوم. بلشنا نطبق، وتعلمت من التطبيق والعمل على الأرض شو يعني عحجم يلي بدي آخده من الدنيا لازم تكون الفاتورة. من بداياتي تعلمت أخذ القرار وأتحمل نتائجه، لأنه نحن وصغار بمجتمعنا منربى على أنه دايماً حدا ياخد قرار ويتبناه عنا، ومنصير مع الوقت نتكل على هيدا الشيء. لا، تعلمت أني آخد القرار وأتحمل نتائجه. تعلمت من أحلامي أني صدقها. تعلمت من خيبات الأمل أنه ما توقفني بمطرح. تعلمت أنه مثل ما النجاح ما بيدوم، الفشل ما بيعدمني. تعلمت من أي ظلم أني ما أحقد على حدا، لأني بآمن بالعدل الإلهي، وربي شايف وعالم وحقي بيوصلني لو بعد حين. تعلمت من أي سكعة أني أعرف أوقف وأنهض من جديد. تعلمت من كل حب أتعرف فيه على شخصية جديدة أني اكتشف بشخصيتي جانب جديد.